السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في صحة جيدة. هنا كما كتشوفوا اخوتي كنوريكم راه جابت لي الوالدة البقوله من العروبية، راه باقا طرية، يلا حيدتها، عرفتي راه زوينة بزاف، عرفتي كي دايرة راه رطيه حيت باقا جديدة. وهنا خوتي صيفطات لي الزيتون، هنايا الزيتون الابيض صيفطاتو ليا مرقداه مسكينه وصيفطاتو ليا. ايوا انا صيفطات ليا شوية الزيت البلدية واحد 2 لتر. ايوا انا خوتي كما كتشوفوا راه داكشي ديال العروبية، اللي بغى شي حاجة مرحبا بها خوتي، اللي بغى نصيفط ليه البقوله مرحبا به. ايوا كما كتشوفوا خوتي هنا نقيتها، حيدت ليها الوسخ. وهنا كنوريكم هذاك بحمو، شكون عزيز عليه بحمو، كيعجبني انا مع الطعام كيجي زوين اخوتي بالطعم ديال الزرع. ايوا انا ما كنعرفش نديرو، كنبغيه ولكن ما كنعرفش نديرو، كتعرف ديرو غير الوالدة ديالي. ايوا هنا خوتي دزت كنقرد في ديك البقوله، انا راه ما كنغسلهاش حتى كنقردها، عاد تنغسلها وكنديرها تقطر، عاد كنديرها طيب، ما كندير معاها لا عطريه لا حتى شي حاجة. وانا خوتي كما كتشوفوا راني دزت كنقردها، من بعد ما غادي من بعد هنا ما قردتها وداك الشيء، درت هنايا شوية ديال الدجاج في الكوكوت ودرت معاه العطريه اللي هي قردت الشيفلور والبطاطا، غندير معاها غير الشيفلور والبطاطا وصافي. هنا كما كتشوفوا اخوتي درتها فوق، درت لها العطريه وداك الشيء غنخليه يتقلى كما كتشوفوا. ايوا خوتي نخليه يتقلى مزيان، عاد نزيد ليه نرويه بشوية ديال الماء، القياس ديال الماء، ونخليه حتى يطبخ شوية عاد ندير فيه الخضرة. ايوا هنا خوتي كما كتشوفوا وريتكم راني قربت ديك البقوله، قربتها وشديت دوك الماء اللي استعملتو داكشي، نشدو غادي نغسلهم اخوتي كما كتشوفوا هنايا. دزت كنغسل دوك الماء اللي استعملت، شي حاجة قليله، ماشي الا بغيتو ما يتجمعش عليكم الماعن وما يتجمعش عليكم الشقة، اي حاجة استعملتوها بالنسبة للماعن، اي حاجة استعملتوها غسلوها هي الاولى، عاد اخوتي دوزو لحاجة اخرى، لحقاش ملي كيتجمعوا عليك كتبقاي تحطي ملي كتجي تغسلي تلقاي مجموعين عليك الماعن بزاف. ايوا هذا هو حالنا اخوتي، اش غنديروا، راه ضروري من الماعن غادي يتغسلوا، ضروري من الروينه غادي تكون في الدار، surtout الدار اللي فيها الوليدات الصغار اخوتي كتكون مرونة بزاف. انا عندي وليدات صغار عرفتي مرونين. ايوا هنا خوتي كما كتشوفوا من بعد ما غسلت دوك الماعن، زدت هنايا ديك البقوله كنغسلها، هنا راه كنغسلها مزيان بالماء، وعاد كنعاود عاوتاني نشللها، كنشللها في وسط هذيك، في وسط سميتو، في وسط الكسكاس. ايوا نتوما خوتي كما كتشوفوا معايا هنايا راه كنغسلها مزيان، هنايا كنستقطر داك سميتو من الماء، عاد نخليها تبقى الليل كله هي حتى الغدا عاد غادي نطيبها. هنايا راه خليتها حتى تقطرات مزيان عاد كنطيبها، باش ملي كطيب ما كتطلقش داك الماء في الكوكوت. هنا كما كتشوفوا كنعاود نشللها مزيان، كنشللها كما كتشوفوا اخوتي، وراه كلشي عارف يغسل، غير كنوريكم انا شنو كندير ليها وصافي. انا خوتي كما كتشوفوا راه كنخليها تقطر مزيان في داك البانيو كما كتشوفوا. ايوا خوتي هانتوما معايا، وهنايا راه كنقول لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي.